صباح الخير الناس الكل، كالعادة والعوايد رجعت لكم فيديو جديد. نحب نجاوب فيه على شوية أسئلة متفرقة، برشا أسئلة قاعدة تتسأل وتتعاود ديما ديما ديما. قلت نعمل لكم فيديو نفسر لكم فيه الأسئلة هذوما ونعاونكم دبا دبا. به فما سؤال ديما يتعاود، كيفاش أنا نجم نصب باش نقرا العام الجاي وأنا سنة مازال ما خديتش لا relevé de notes لا ديبلوم؟ راهو système تاع Campus France لازمك ديما تصب قبل بعام، معناها باش تقرا انت سبتمبر مثلا 2021 لازمك تصب من سبتمبر، من نقولوا احنا من نوفمبر 2020. هكاك ال système نتاع القراية في فرنسا، باش هما يتديو لك ال dossier نتاعك في الصيف، نقولوا نحنا ما بين مارس وأوت. هذايا واضح. اما شنو باش نصب في بلاصة ال relevé de notes وال diplôme نتاعي؟ نصبو يا attestation d'inscription يا attestation de présence، نصب بها. هذايا هو باش يتعوضو الدبلوم نتاعك وال relevé de notes. ومن بعد كي باش تمشي لفرنسا وقتها تطلب عليك ال fac تقول لك وريني اللي انت نجحت العام هذاك. فما برشا ناس تضروا فيها الحكاية هذيا، كي قالوا ça y est تقبلنا في Campus France مش لازم ننجحوا سنة، مشاو غاديك طلبوا عليهم الدبلوم، قالوا لهم نقبلكم كان بالدبلوم تاعكم اللي انتم نجحتوا في تونس. حتى كان انت مثلا علاش صبيت مثلا انت تقرا مثلا licence troisième année وصبيت في فرنسا master première année، من بعد باش تمشي بالطبيعة باش يطلبوا عليك الدبلوم تاع ال licence، مش انت ما تنجحش في تونس وهما قبلوك وتمشي لهم تقول لهم سلام باش نقرا master première année، ما يقولوا لك لا يا ودي فاش تحكي، فهمت كيفاش؟ حتى زاد فما واحدين مثلا صبوا نفس ال niveau نتاعهم، مثلا انت L3 وصبيت غادي L3 licence troisième année، كي تصب licence troisième année غاديك يطلبوا عليك اخر عام قريتو كيف نجحت فيه ولا لا. كي تطلع ما تنجحش يقولوا لك لا يا خويا مانيش نقبلوك امورك، فهمت شنيا؟ هذه نقطة مهمة برشا، لازمكم أول حاجة تنجحوا في العام اللي انتم تعديو فيه قاعدين تعملوا فيه في démarches Campus France، وثاني حاجة تصبوا بال attestation d'inscription ولا l'attestation de présence. باهي هذه نقطة وتفاهمنا فيها. النقطة الثانية هو برشا يقولوا كيفاش نحضر ال TCF، كيفاش نريفز لل TCF. ال TCF ما تنجمش تريفزلو، ال TCF هو ال niveau نتاعك في الفرنسي، باش توري لهم ال niveau نتاعك في الفرنسي. ال niveau نتاعك في الفرنسي ماهوش يتبدل في ليلة ونهار، لازم يحب له وقت ويحب له برشا، وكان تتفرج في شانات بالفرنسي وكان تحكي بالفرنسي وكان كذا باش تطور اللغة نتاعك وباش تطور المفهوم نتاعك والفهم نتاعك. اما باش تقرا شد نعرفش انا جمعة تقرا فرنسي مش تقدم برشا، باش تقدم فيش باش تقدم شوية grammaire conjugaison orthographe وكاو، هذايا هو شنو باش تقدم، شوية كلمات باش تحفظهم، هذايا شنو باش تعمل في جمعة. أما معناها ال niveau نتاعك هو ال niveau، ما تنجمش تبدل ال niveau نتاع شخص في جمعة، هذايا اللي نحكيو فيه. باهي شنو آخر؟ هكا وشنو آخر؟ كيف كيف يطلب يسألوا فيا على ال niveau TCF المطلوب في شنو score ولا شنو ال niveau اللي لازم ناخذه باش نمشي نقرا في فرنسا. الأغلبية 90%، باش ما نقولش 95%، يطلبوا من B2 فما فوق، يطلبوا من B2 فما فوق، وفما 5 ولا 7% ولا 10% ما يحطش niveau TCF، ما يحطوش شنو طالبين، مش ما يحطوش راهو في ال compte Pastel اللي نخدمو فيه، ما يحطوش في ال site نتاعهم، خاطر في ال compte Pastel برشا مش حاطين، لازم كي تدخل لل site نتاعهم تشوف ال formation هذيك شنو طالبة ك niveau وتتبع. فما وحدين حتى في ال site نتاعهم مش حاطين، هذوما تنجم مثلا تبدا عندك B2 تنجم تزلقها ويبدا niveau ك باهي. يبدا niveau ك باهي في ال cursus نتاعك universitaire، معناها المعدلات نتاعك باهية، تنجم تتعدى B1، خاصة كي تبدا تقرا في domaine ما يستحقش برشا français، مثال informatique، mathématiques، les domaines، عرفت شنو، ما مش les TDR، معناها يتعداو، ميكانيك، حاجات كيما هكا يتعداو فيهم ال français niveau تاعك. وكي يبداو هي تبدا fac ما يستطلب niveau خير على خير تصب فيها. وفما برشا fac ات تنجمو تشوفوهم كي تلقاو كونهم ما يطلبوش niveau نتاع français. هذا هي الحاجة الثالثة. هكا هذوما هما الأسئلة اللي ديما يتعاودوا. بالنسبة للأسئلة الأخرين، موجودين برشا في ال chaîne، عامل لكم برشا أجوبة في ال chaîne، موجود كل شيء. ها وشنيا مراحل الدراسة في فرنسا، ال dossier كيفاش يتعمل، différence، الفرق ما بين procédure DAP و procédure hors DAP، شنو هو أقل معدل مطلوب في فرنسا، هذوما des universités ما يلزمكش تختارهم، شنو هو العمر المطلوب، الخدمة الموجودة ل les étudiants في فرنسا، l'entretien كيفاش يتعدى. هذوما لهنا يحكيو برشا live، يعاونوكم برشا، يفسروا في ال démarches، برشا live ات، كل واحد يبدا يحكي. شنو اخر؟ كيفاش نزيدو formation في ال panier نتاعنا، كيفاش نعمل lettre de motivation، des exemples نتاع des lettres de motivation، تلوج على stage ولا خدمة ولا alternance في فرنسا كيفاش تعمل، شنو هو les sites، les bourses كان تلوج على bourse، برشا حاجات برشا حاجات. هنا ال TCF، كل ما هو يخص TCF، TCF prise rendez-vous، شنو هو TCF، شنو هو الحل اذا ما لقيتش rendez-vous TCF، باش نعمل. هنا les listes، هنا les universités اللي نصب فيهم hors Campus France، شنو الفرق ما بين université connectée و université non connectée، les écoles privées. لهنا عندك برشا écoles privées اللي يحب يصب. لهنا Saclay هذه تصب لها وحدها من تمشي من غير ما تتعدى Campus France. لهنا شوية immigration كندا، اللي يحب يشوف يعمل طلع على l'immigration في كندا كيفاش. لهنا ال CROUS، هذايا ال foyer، اللي يحب يصب في ال foyer universitaire في فرنسا، عندك لهنا كيفاش تعمل ال demande نتاعك. لهنا عندك exemple نتاع chambre لازم تشوفها. لهنا شنو يقدموا، لهنا قداش سوم السكن في فرنسا. هنا شوية حوايج تدور، كيفاش تدور كي تبدا تحوس في باريس، شنو فما فازات، تبدا تتفرج، اللي يحب يعدي شوية وقت ويتفرج يكتشف. هنا شوية astuce ات نتاع انترنت ولا شنو. هذوما هما شنو الحاجات الاخرين. فما فيديوهات هنا، تدخل فيديو شوف، عندك برشا حاجات، نهبطو كل مرة حاجة جديدة، تبعوها شوفوا. ومرحبا بكم الناس الكل، وان شاء الله نطلع نكون عاونكم باللي نجم، وربي يوفقكم الناس الكل، وما تنسوناش بدعية خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.